مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ Welcome to my channel. Okay، هذا فيديو جديد كثير عن جد، يعني اشي wow عن جد. اللعبة نزلت، oh my God. انا هذا اشي انا ابدا مش مصدقته، يعني ما نزلت نزلت بس لسه يعني كذا، فهمت؟ انت بده wait wait wait، خليني اورجيكم. Okay ليك، انت اول اشي رح تلقونها هيك، يعني تكتبون XDRP بس تلقونها، بعدين تكتبون هذه، تضغطون على هذه، وبعدين تضغطون على هذه، لان اول ما تنزل اللعبة رح تنزل عندكم تلقائيا يعني كذا. Okay كثير حماس عن جد، oh my God امتى بدها تنزل هذه؟ Okay كمان 3 سنين، oh my God كثير متحمسة لنشوف جمهور PK XD هل رح ينزلها او لا. نشوف الصورة. Okay هذه هي الصورة اللي انا ورجيتكم اياها. اوه هذا اشي غريب، oh my God في رقص، OMG كثير اشي حلو. لك لك المدينة كيف كثير حلوة، لك الاشجار مو زي تبع PK XD. Oh my God في سيارات، في كذا تبع البيت، وفي تبع ال map. Oh my God في PK XD ما فيها map لانه كثير صغيرة، but anyway guys عن جد لما تنزل اللعبة بدنا نلعب كلياتنا. Okay اول شي خلينا نكتشف كيف بدنا نلعب، ويوم الخميس نلعب كلياتنا. Okay لو نزلت بكرة بنشوف كيف بدنا نلعب، ويوم الخميس نلعب كلياتنا. بس إذا نزلت يوم الخميس كذا يعني فهمتوا. يعني هذه كمان صورة اللي ورجيتكم إياها بالفيديو. أوه هذا إشي، oh my God. Okay okay في محل تبع مدري هون، هون فيك تمسك كذا شغلات زي تبع PK XD. Wait وينها؟ كنا تبع PK XD بالضبط. وهون مدري إيش هذه. Okay هذه كمان ورجيتكم إياها بس كذا. Okay بس هذول هن الصور، مدري ليه كثير قليلين، بس oh my God لك هذه هي الصورة كثير تجنن عن جد. So وبس هيك بيكون خلص هذا الفيديو القصير، عشان بس حبيت اني اجي اورجيكم اياها. اللعبة كثير بتجنن، رح تكون طير العقل. و bye.